السلام عليكم الدراري الدريات، معكم حمزة، فيديو جديد و réaction جديده. الدراري، هاد المرة انا جيت ماشي باش غادي نطلع القناة ولا شي لعيبه. انا جيت حيت هاد المرة هادشي كيعجبني. قلت انا هادشي ما بغيت منه والو. يوتيوب ما كيخلص، ما كيدير حتى لعبه، ما بغيت منه والو. انا باغي ندير محتوى حيت كيعجبني. رمضان قرب، غادي نديرو العاب، نديرو المهم قضية مرونه. المهم غترون في هاد رمضان. انت ولا انت اللي كنتي كتفرج فيه اول مره، ما تنساش تابونا في la chaîne، تاكتيفي معاك داك الجرس، خلي معاك شي like، شي commentaire زوين، ونبداو الفيديو ديالنا. الدراري الدريات، عرفتي راه الدراري توحش. انا شحال هادي ما نزلت فيديو في يوتيوب، وهاد المرة راه بدلت القناه، لحقاش القناة الاخرى ما الدراري واحد اللعيبة واحدة اخرى بغيت نقولها لكم. شنو هي؟ تشوفوا الظل ديالي والاضاءة شوية مرونه، القضية مظلمه. علاش؟ لحقاش الدراري اللي متبعيني في انستغرام حطيت لهم story، ال ring light خسرات وما عرفت كيفاش ندير نصوبها. خصها ديك اللعب ديال كيقولوا لها الكاويه وما عرفت شنو.